السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم تشيكو مالون كما العاده. فيديو اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد الموتوره اللي طلبها لي بزاف ديال الدراري، ماكينة 125، هي كيوجي موطو ماكينة 125، وكاينه هنايا ماكينة 150. غادي نديرو فيديو على ماكينة 125. ماكينة 150 كنا سابق درنا عليها فيديو. وهاد الموتوره هادي ديال العمل وديال الصح تبارك الله، اللي عرفت واحد الموتوره اللي رخيصة وفي نفس الوقت اللي ديال التماره ديال الخدمة صراحة. المهم غادي نوريكم موتوره كيفاش عامله وشنو فيها، بعض المعلومات، l'assurance، الثمن ديالها، اي حاجة كتعلق بهاد الموتوره هادي غادي نبارطاجيها معكم في هاد الفيديو هذا، وغادي نقارنوها مع كيوجي موطو ماكينة 150 اللي هي هادي حداها. المهم كاينه جوج ديال الالوان، هادي في الكحل ماكينة 125 كيوجي موتور RKS، كتجي في الكحل، فيها جوج الالوان، فيها الكحل وفيها الابيض. وعندنا ماكينة 150 اللي بحالها تقريبا كيشبهوا بعضياتهم تقريبا، شي 150 زايدة عليها شوية، كبيرة عليها وبعد الحاجة اللي زايدة عليها. هذه ماكينة 150 كنا قلنا كتجي فيها ثلاثة الالوان، كحل والابيض والخضر. هذه فيها جوج د الالوان. اللي غادي نشوفوا حنايا هي ديال الماكينة 125، وبعض الحالات غادي نقارنوها مع الماكينة 150 اللي هي هذه حداها كيوجي موتور. اول حاجة اللي غادي نعملو غادي ندوروا على الموتوره، نبين لكم شني في الموتوره، بعض المعلومات عليها، ونقول لكم الثمن و l'assurance ديالها وال dossier وكل شيء ان شاء الله. بالنسبة لكيوجي موتور 125 كتجينا ماكينة كربوراتور، نوريكم فين كيجي لها كربوراتور. بالنسبة للكربوراتور كيجي لها هنايا ماشي injection، وماكينه 150 كتجي لها injection. هذا هو الفرق اللي بيناتهم. اول حاجة بالنسبة للموتوره راه تبارك الله راه كبيرة ماشي صغيرة، يعني تقريبا كبيرة على صينية شويش، وماكينه 150 كبيرة عليها شي حاجة. اول حاجة اللي غادي نشوفوا بالنسبة لل compteur، كيجينا ال compteur عادي دائري، وهنا كيجينا ال digital باقي ما ركبلو شي ال batterie ديالو. بالنسبة لل vitesse فيه première deuxième quatrième حتى ال cinquième، فيه pas mort ال signal والضوء طويل هنايا، هنا ال signal ديال اليمين وهنا ال signal ديال الشمال، هنا بوطونه ديال ال réglage. بالنسبة للسوارت ديالو كيفاش كيجيو، السوارت اللي واعرين تبارك الله، كيبان بحال الموس وماشي الموس، كيجيو جوج، كتضغط على البطونه كيتفتح. هذا هو الساروت ديال كيوجي موتور، بحال بعطيتهم بحال اخر بحال هنا. بالنسبة لهنايا الزيت ديال ال frein كيجينا بالعبار ديالو coupe-courant. بالنسبة للضوء، بالنسبة لل démarrage كيديماري هنايا، المرايات عاديين، هنايا الضوء طويل والضوء قصير، signalisé، klaxon. بالنسبة لهنا كيجينا اللي كيرمش الضوء، هذه بحال اللي في الموتور ديالي كتضغط على البطونه كيبقى يرمش لك الضوء بالليل هيدا بلا ما تستعمل كلاكسون. بالنسبة للضواو ديالو كيجيونا البولاص عاديين ماشي ال LED، عنده البولاص عاديين كاملين، حتى هنايا حتى الضوء كبير والضوء قصير عنده البولاص عاديين. اللي اذا تخسروا لك كتبدل على البولاص، واذا كانوا عندك البولاص ديال ال LED خصك تبدلها كاملة، ولكن ملي كتكون عندك البوله عادية وتحرقت لك يمكن لك تبدل على البوله صافي. كيجيو لها البولاص عاديين كاملين، ومن اللور ديالها بالنسبة من اللور حتى هما كيجيو لها البولاص عاديين ديال ال signalisé وديال هذا كيجي لها LED بوحديتو اللي كيجي لها LED. بالنسبة لهنايا كتركب matricule. بالنسبة لهاد الموتور هادي matricule ديالها ما كتدفعش في la visite، كتدفع واقيلا في الاشغال ولا ما نعرف. المهم بالنسبة لهاد الموتور هادي ماكينة 125 الثمن ديالها مليون ونص، يعني 15000 درهم. وال dossier ديالها يمكن لك تكلف به انت ولا تكلفوا لكم ال dossier. اذا تكلفوا لكم 1000 درهم، اذا تكلفتي راسك كتقام عليك شي 850 درهم ملي كتخلص الصندوق وبعد الحاجات كتقام عليك شي 850، ولكن اذا دفعوا لك هما كتقام عليك 1000 درهم. اي موتور، حتى الموتوره ديالي ها هي فين هي، هو اللي تكلف لي بال dossier 1000 درهم، وجميع الدراري اللي كيشريو من هنايا الموتور هو اللي كيتكلف لهم بال dossier. بالنسبة l'assurance هاد الموتوره هادي في العام كتجي 1900 درهم. بالنسبة للشكمه ديالها كتجينا بهذا الديكور هذا، ديكور زوين صراحة. هذه الشكمه اللي تقريبا بحال دي 110 ولكن كبير عليها شوية. هنايا اللي كيركب معاك اللور كيحط رجلو هنايا. بالنسبة لهاد الموتوره هادي باش عجبتني فيها جوج موتيسورات، عندها واحد على اليمين وواحد على الشمال كما كتشوفوا، عندها واحد على الشمال هنايا وعندها واحد على اليمين. هنايا فين كيحط رجلو اللي كيركب معاك. بالنسبة لل vitesse ديالها كما قلنا حتى ال cinquième، عندها vitesse ديالها حتى ال cinquième، première نتاحيت وكلشي مفوقي. هذا عي زايد ما كيخدمش، ولكن اذا بغيتي زعما تضغط عليه باللور كيهبط هيدا، ولكن اغلبية كيستعمل الرجل، كيطلع بالرجل هيدا، يعني هذا تقريبا عي décoration وصافي. بالنسبة للطاباس ديالها كيجيونا ديال بلاستيك، وبلاستيك لي صحيح، بلاستيك لي صحيح. بالنسبة لهنايا هذا ديال l'essence، اذا بغيتي تشد l'essence، بغيتي دير ال réserve، بغيتي تطلعهم فوقي باش يخدم لك l'essence. بالنسبة للماكينه ديالها تبارك الله ماكينة كبيرة 125 كتجي كبيرة. هاد الموتور هادي ما فيهاش الفيترو الزيت، يعني كتبدل لها يترو الزيت، ولكن بالنسبة للموتوره 150 كيجي فيها الفلتر ديال الزيت، عند الفلتر ديال الزيت هنايا. و125 ما كتجيش فلتر ديال الزيت. بالنسبة اذا لاحظنا في القدام ديالو 150 كبير شويش على 125. اذا ما كانتش 150 حداها ما تعرفش الفرق اللي بيناتهم، ولكن 125 كتجي صغيرة شويش على 150. بالنسبة لقضيه اخرى اللي واعرة فيها هي ديال الفرانس، كديرهم على العبار ديال يدك، فيه 1 2 3 4، يعني اذا كانوا يدك قصارين يمكن لك ترجعوا النمرة 2 ولا 3، كيقرب شويش ولا تبعدو على حسب اليد ديالك. كيفاش كيبان في القدام ديالو راه فحال بعضياتهم، انا جاوني فحال بعضهم، عايشيني البولاص اللي ماشي فحال بعضهم. المرايات فيهم قلنا عاديا، كيجيو عاديا ولكن كيبينوا مزيان. بالنسبة لل réservoir ديالو كيدي 15 لتر ديال l'essence. عرفتي شنو هي 15 لتر؟ 15 لتر راه تديك حتى لكازا وترجعك حتى للرباط. تبارك الله هاد الموتور هادي اقتصادية، واخا كربوراتور اقتصادية. consommation ديالها 2.5، راه تقريبا بحال موتور ديال الشينوا، بحال صانيه. اذا كان عندك موتور الشينوا وكاره راسك مع الحملة وما باغيش يديو لك الموتور، من الاحسن خرج ال permis وشري هاد الموتور هادي. اذا كنتي كتخدم هاد الموتور هادي ديال الخدمة، يعني يمكن لك تخدم بها، عندها جوج موتورات، يمكن لك تخدم بها ال inDrive توزع عليا الثقال تسافر بها، يعني الموتوره ديال تماره. ما تشوف جوج ميتوسورات وهذاك بغيت تضرب لي فومبي، عرف الموتور ديال الخدمة ديال العمل، السفر inDrive وزوج بلايص ومرتاح. بالنسبة لهاد الموتور هادي ضروري خصك ال permis، بلا permis ما يمكنش تسوقها. واللي عنده 16 عام حتى هو يمكن له يسوق هاد الموتور هادي، خصو يخرج ال permis A1. كاينه permis، كاينه A1 وكاينه A ديال الموتور كبارين، ولكن اللي عنده 16 عام يمكن له يخرج permis ديال A1 ويسوق هاد الموتور هادي. يعني ماكينة 49 و110 125 يمكن له يسوقها واحد عنده 16 عام، خصو يخرج ال permis ضروري permis هاد الموتوره. وموتوره اخرى لا، موتوره اخرى خصك تخرج لا permis كبير، حيت الماكينة 150، يعني فوق الماكينة 125 خصها ضروري permis كبير. وهادي واخا عندك 16 عام يمكن لك تخرج permis A1 كما قلنا وتسوقها. بالنسبة لهاد الموتور هادي، بالنسبة للبلاطو ديالها كيجينا 43، ها هي في مكتوبة 43 هنايا و14 كيجي للقدام. وهنايا هاد الطابة هادي ديال البلاستيك اللي كتغطي لها السلسلة على حسب ما يطيح فيها والو. وبالنسبة لل freins، freins مهم في الموتور. شنو هو؟ هو عندنا في القدام عندنا frein disque، ولكن في اللور ما عندناش frein disque، يعني عندها frein عادي ديال الموتور عادي. هذا شوية بحال اللي بغى يقتصدو باش اللي غادي يشري هذا الموتور هذا ما يتقامش عليه الموتور غالي بزاف، يعني عملوا له 15000 درهم وحيدوا منه بعض الحاجات، ماشي بحال اخر في frein disque في اللور و frein disque في القدام بجوج. هذا عنده frein disque في القدام وفي اللور ما عندوش frein disque، ولكن حتى هذا راه كيفراني، راه ماشي زعما عاملين له ديكور وصافي. بالنسبة هنا عاملين له الحدايد، اذا بغيتي وقيله تزيد شي باليزات ديال السفر او على شي حاجة، هاد الحدايد هادو ما مأكدش مزيان، ولكن حتى الموتور 150 راه فيها. بالنسبة للروايد ديالو كيجيونا 110 80 17 ديال اللور، اللي تبارك الله غلاض، ماشي بحال ديال الشينوا ولا ديال الصانير، هادو غلاضين بزاف. بالنسبة للقدام كيجيونا 90 90 17، حتى هما راه الروايد غلاض بحالهم بحال ديال 150، نفس العبار كيبان لي انا. غنشوفوا ديال 150 شحال فيها هذا العبار، واش 90 90 17، بحال حتى هي 90 90 17، كيجيو لها نفس الروايد ديالها. كما كتشوفوا ماكينة 150 كتجي لها frein disque في القدام، وديال 125 حتى هي frein disque ديال القدام. بالنسبة للماكينه 150 راه كنا درنا عليها فيديو RKS، اللي ال design ديالها تقريبا بحالو بحال 150 كما قلنا. بسم الله. دابا شوف الركبة ديالها كيفاش كتجي. بالنسبة للركبه ديالها كيفاش كتجي لها، يعني انا فيا مترو و68 ورجلي كيادي في الارض، يعني الركبة ديالها مرتاحة، فيها كلسه زوينة صراحة. بالنسبة للكلسه مرتاحة، amortisseur ات تبارك الله راه كتحس بهم، يعني كتحس بهم كيهبطوا يطلعوا. الشبره ديالو واعرة تبارك الله، موتور رخيص. الواحد اللي باغي يبدل من موتور préparation من موتور permis و légal، كنصحو بالماكينه 125 ورخيصه 15000 درهم، اقتصادية ديال العمل وديال التماره. انا بالنسبة اذا بغيت نعمل بها فيديوهات صراحة ما فيها لا pare-brise لا والو، كيبان قدام كامل. هذه ما كيجيوش فيهم pare-brise، هي وماكينه 150 كيجيو عاديين. هيدا تبارك الله موطوره زوينة صراحة. هذا بوسيتو باش كتعمر l'essence، واقيلا ما فيهش l'essence. بالنسبة لهاد الموطور هادي، يعني اذا وقف لك ال batterie ما بقاش كيخدم ال batterie، فواحد الحاجة مزيانه هي يمكن لك démarrer بالكراع. اذا ما خدم لكش ال batterie يمكن لك démarrer بالكراع. بزاف ديال المواطر ما فيهمش هذا الكراع هذا، بحال الموطوره ديالي راه NHT 200. ما فيهاش هذا الكرع هذا، يعني اذا ما بقاش خدام عندي ال batterie خصني ضروري نجرها ونديماري بال deuxième. هذا لا، هذا عنده الكرع. بالنسبة لل freins عنده frein د الرجل، هذا ال frein ديال القدام وهذا ال frein ديال الرجل ديال اللور. وتبارك الله صحيح، واحد الحديدة غليطه وصحيحه، الصح الصح والعاب. الموطوره ديال تماره هذه ديال الخدمة صراحة. بالنسبة للثمن 15000 درهم، راه زايدة شحال؟ زايدة وقيله زايدة شي 1500 درهم على صانيه، وصانيه كتشريها 13500، خصك تبريباريها وخصك تخاف من البوليس عندك يديوها لك، خصك تبقى تخبع. ما فيهاش الجهد بحال هاد الموطوره هادي. هاد الموطوره هادي فيها الجهد اكثر من صانيه واقتصادية بحال صانيه، وخص يكون عندك غير ال permis والسالف. دابا المواطر ديال الشينوا غادي تبقى الحملة ديما، ما تقولش الحملة غادي يحيدوها، الحملة راه ديما. اللي بعت انا الموتور ديالي وشريت NHD 200، حيت عارف الحملة ما غاديش يتسالى. بالنسبة ديال الطاباس كاملين عندها بلاستيك اللي صحيح ما باش ماشي ضعيف. عنده الطاباس هنا، هادو كامل ديال بلاستيك، كامل ديال بلاستيك. هذا البلاستيك قاصح، بلاستيك هنايا لا، هذا بلاستيك بلاستيك بلاستيك، ولكن واحد بلاستيك اللي قاصح. الماكينة ديالها جات كاملة كحلة. هنا كما قلت لكم هنايا كاربوراتور، وهنايا جات عندك كلاكسون كما كتشوفوا كلاكسون ديالها هنا. موطوره زوينة صراحة، واحد اللي باغي يهرب من الحملة وباغي يخدم على راسو، هذه هي الموطوره ديالو كنصيحه من عندي. واذا عندك فلوس زايدين 18500 كتدي الماكينة 105. هاد الموطوره ماكينة 125، l'assurance ديالها 3 شهور 535 درهم، عام كطيح وقيله شي 1900 درهم على حسب l'assurance اللي غادي تقطع عنده، 1900 حتى 2000. موطوره 125، ولكن موطوره 150 l'assurance ديالها 3 شهور 735 درهم. بحال كنقطع الموطوره ديالي، وفي العام وقيله ما عرفتش شحال كتجي وقيله شي 2700 وقيله في العام. المهم انا كنقطع 3 شهور 735 درهم، ماكينة 125 كاملين كيقطعوا 535 درهم 3 شهور. هذه الحاجة اللي مزيانه، زايدة على الصانيه غير واحد 100 درهم ولا 120 درهم. بالنسبة للروايد ديالها عندها الروايد tubeless اللي واعرة الصراحة، ماشي بحال ديالي chambrée. tubeless علاش واعرة؟ يعني تدخل لك المسمار هنايا يمكن لك dépanner راسك غير بواحد ال gomme كتجي طويلة، واحد pièce بحال المسمار كتدخلها وكتنفخ الرويده وكتكمل طريقك. هذه ماشي واعرة tubeless. اما اذا كان chambré، اذا دخل لك المسمار خصك تحيد الرويده كاملة وعاد تصلحها عاد تركبها. واذا ما كانش حداك ال cycliste ولا شي حاجة وانت ما كتعرفش راه خصك تعيط من ال dépannage. هذه هي الحاجة اللي مزيانه في هذه الموتور، هذه هي الروايد عندنا tubeless، يعني دخل لك شي مسمار ولا شي حاجة راه غادي dépanner راسك باش ما خصك تكون عندك هي هذاك الطريف ديال ال gomme وواحد الحديدة اللي غادي تدخل بال gomme و dépanner راسك وشي بومبا صغيرة. بالنسبة لهنايا يمكن لك تشري لها واحد ال support باش دير لها باليزه، حيت هنايا كتجي لها الجناح هذا كيجي مع الدار ديالها. اذا بغيتي دير الباليزه كتشري لها واحد ال support كيركبوها لك هنايا وكدير لها الباليزه. بالنسبة للكرسي ديالها كرسي عادي ولكن مرتاح، كما كتشوف كرسي مرتاح. الجلسة انا جربت فيه الجلسة والله العظيم انا مرتاحة. هنا كيجلس اللي كيسوق وهنا كيجلس اللي كيركب مورا، ولكن ديال 150 ماشي بحال هذا، جا بحال اللي مربع ولكن حتى هو مزيان ونفس العبار. هذا كبير عليه شوية، هنا كيجيو له السوارت ديالو، هادو كيجيو مع الموتور السوارت ديال البوخيه وديال بعض السوارت ديال الطرنيس. هنايا هذه الماكينة 150، هذه الماكينة 125. واش كتشوفوا شي فرق بعدا؟ هناك ماكينة 150 ماكينة كبيرة عليها، هذه كتجي بحال ديال بينيلي تقريبا هذه الماكينة هذه، و injection NX 105 زايدة فيها الطابة هذه. المهم زايدة بزاف ديال الحاجات على 125. كما غادي نقولوا حيدوا بعض البياسات ديال الماكينة 150 ديال الزواق، حيدوهم من 150 وما داروهمش هنايا. اما انا بان ليا بحال بعض. بالنسبة للجانطه ديال الروايد هادو غلاط، 150 ما فيهاش غلط، فيها رقاق، هادو جاو ولا غلاط، حتى هي tubeless قدام الله. ايوا دابا قولوا لنا الراي ديالكم في هاد الموطور هادي، واش تستاهل هاد الثمن هذا 15000 درهم او لا؟ وكيفاش جاتكم هاد الموطور هادي؟ واش ديال الخدمة ديال ال inDrive Glovo تسافر بها ولا لا؟ ماشي غادي تسافر بها شي مسافرة طويلة، يمكن لك تسافر بها مسافرة طويلة، ايش اللي غادي توقف وصافي خصك توقف، ماشي بحال هاد. يمكن هادي توقف غير جوج مرات، هادي خصك توقف 4 مرات، ولكن يمكن لك تدور بها افريقيا كاملة. الناس كدور غير بموتور شينوا كدور العالم، فهمتيني؟ واللي عنده الموتور هادي يعطينا شي معلومة عليها اللي ما قلتهاش انا، وشي نصيحة على هاد الموتور هادي، واللي سبق له مجرب هاد الموتور هادي حتى هو يعطينا الراي ديالو هاد الموتور هادي، حيت انا ما عمري سوقت هاد الموتور هادي. انا عجبني ال design ديالها والثمن ديالها حتى هو عجبني، حيت تقريبا بحالو بحال ديال صانيه شني هذا légal. وهي اخرى ديال préparation. هذا ب permis، حتى اللي عنده 16 عام يخرج permis A1 يمكن له يسوقها. هذه اللي عجبتني في هذه الموتوره هذه، يعني غادي تمشي وجهك حمار، ما كاين لا بوليس اللي غادي يوقفوك لا والو، كتسوق عادي، كدير الخدمة ديالك، ماشي بحال دابا الصينيه. راه عرفتي مؤخرا في طنجه راه كاين عيوز في الحمله، عيوز في المواطن. راه ماشي تقول الحملة فيها عيشه راهي 3 اشهر، انساها. الحملة دابا ما غاديش يتوقف، حمله على المواطر، الحملة على موالين الجيليه صوفار العساسه ديال ال parquet، والحمله على ديال ال parasol اللي كيكونوا في البحر، وباقي بزاف ديال الحملات ماجيه. ولهذا الواحد هو يشري موتوره légale، يخرج ال permis ديالو. permis راه كل مدرسه شحال كتخرج permis. انا خرجته 2000 درهم، كاين مدارس 1800، كاين مدارس 1500 درهم بال permis. permis كبير، كل واحد وشحال كيخرج ال permis. هذوك الفلوس اللي غادي يديو لك الموتور، غادي تخرج تخلص fourrière وال grue وبدل الماكينه، شبر هذوك الفلوس، خرج بهم permis، بيع الموتوره ديالك وشري هذا كيوجي موتور ماكينة 125 اولا شري 150 اولا شري NHT 200. راه كاينه بزاف ديال المواطر مؤخرا، بداو كيدخلوا بزاف ديال المواطر مع هذه الحملة هذه، كيدخلوا المواطر 150 125 160 200 300. حيت شحال هذه ما كانوش كيدخلوا بزاف، حيت اغلبية ما عندهمش permis، عليا كانوا كيدخلوا غير مواطر صغار وكيبريباريو، حيت اغلبية ما عندهمش permis. ولكن مؤخرا بداو كيخرجوا الدراري permis، بداو كيدخلوا مواطر كبار 125 وانت طالع. وبالنسبة لل pièces هذا الموتور هذا راه يمكن لك تجبرو عند هذا الحانوت هذا، واللي ما كانش عنده هنايا كيدومونديهم لك من كازا. هذه اللي نقدر نقول لك في ال pièces. وكل ما شراو هذا الموتور هذا كل ما ال pièces كيزيد اكثر. بحال في حصانيه في البداية ال pièces ما كانش، ولكن ملي بدا كيشريو هاد الدراري بزاف ديال صانيه راه بزز منهم خصهم يجيبوا ال pièces. باش نجيكم صراحة، انا ما غادي نزوق ما غادي نافق. بالنسبة لهاد الموتور هذه ما كتجيش فيها بلاصة ديال ال charge، قلبت عليها هنايا ما جبرتش بلاصة ديال ال charge. ماكينة 150 فيها بلاصة ديال ال charge، غنوريها لك. بالنسبة للماكينه 150 عندها بلاصة ال charge هنايا، جات عندها هاد البواطه هادي، البواطه هادي كتركب وكتحيد. بالنسبة لي انا ملي كنطلع سهلة وملي كنهبط سهلة، ماشي عالية بحال NHT 200. NHT 200 كتعدى ملي كنطلع ونهبط فيها، ولكن هذه كيوجي موتور سهلة من الركبة وسهلة بتنزل. ودابا غادي نشوفوا الماكينة 150 كيفاش الركبة ديالها. كما كتشوفوا الركبة ديالها سهلة ومريحه صراحة. الله. المهم هنا غادي نساليو الفيديو. عطيوني الراي ديالكم بلاصة الكومونتيرات، عطيوني الراي ديالكم في الثمن، عطيوني الراي ديالكم في الماكينة ديالها، واللي عنده شي معلومة حتى هو يخليها لنا بلاصة الكومونتيرات، واللي عنده شي نصيحة حتى هو يخليها لنا بلاصة الكومونتيرات. راه منكم كنستافدوا كنفيدوا واحد اخر، ونتلاقى احسن فيديو اللي ماجي ان شاء الله. كان معكم تيكو مالو، الى اللقاء.